حصريا على 10 تايم. ارتكبوا الجريمة بطريقة حرفية ودقيقة جدا. شغل تجار المخدرات. عرفتي هداك الزميل؟ لا ما بعرفه. بظن من ال DEA. رح شوف الشرطة الفيدرالية، لازم يكتشفوا شي مو؟ رح ألقي نظرة تانية على البيت وبرجع. سانتياغو، في جثة تانية بالحمام، بتوقع من ال DEA. شو عم تعمل هلأ؟ لازم ناخذ حذرنا. ماما لا تاكلي همي، كل شي تمام.